अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। आज हम सूरतुल मुल्क का एपिसोड नंबर 6 वर्ड बाय वर्ड पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़अतरफ़ू फ़अतरफ़ू बिज़ंबिहिम बिज़ंबिहिम فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون إن الذين يخشون ربهم إن الذين يخشون ربهم بالغيب إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم إنه عليم بذات إنه عليم بذات الصدور إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق
من خلق ألا يعلم من خلق وهو اللطيف وهو اللطيف الخبير وهو اللطيف الخبير.